الزوراء شيء مختلف، وفعلا يعني اللي يلعب بالزوراء يحس نفسه سعيد، يحس نفسه انه هو لاعب كرة قدم. انا كنت مشجع للزوراء. مشجع للزوراء. لحد الان انا عشق الزوراء. اي مباراة كنت للزوراء اروح احضرها وهوس، وهاي يعني حال حال الجمهور هوس. حلمي من انا وصغير انه انا العب للزوراء، حلمي من انا وصغير لانه انا اشجع الزوراء. جمهور الزوراء، اهدي له الزعيم، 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 اهدي له كل روحي. جمهور الزوراء يستطيع ان يحيي العظام وهي رميم. هسه اذا ميت تلبسه درس ابيض يلعب بالزوراء. اكيد انا احبهم واعشق جمهور الزوراء. لو قررت بيوم من الايام انه انت تلعب بالدوري العراقي، بينك وبين نفسك باي فريق تفكر؟ الزوراء. من النادي اللي تشجعه بالدوري العراقي؟ اني الزوراء. انا احسب خسارة.